بصح سمح فيا هادنا الفكره في العناوين il faut pas que ça soit une polémique كاسي ونادي يهضر il est libre de dire ce qu'il veut mais dans un respect mutuel quelques ساعة ومن بعد نحكي خاطر ساعة شغل بريمير d'accord bon راح نمشي بوكا سمحت لي puisqu'on vient de parler sur le cachet je le dis et je le redis quand je vois le cachet تاع الزوكي je défie إمغار نادي لان أتروحنا يتقابلوا منك parce que c'est une chose qui a été commencée depuis 2010 أي ديني ناس كذنوثني يعزو تقرر منوثني ما تعزو يصون دازازكا مي أد ديمونطرين بلي يصون سي مالان لي ساج إمغارن تدرت لان أكتويال ثورة تروحنا خويا ارتبنا نهضر يتش أي ديني ما ذنوثني واحد سيدي تدرت يعزو الجمعان, c'est pas moi, 50%. On ne demande pas plus de 50%. Alors avant, je voulais dire, c'était en 2010. Il commençait à faire j'utilisais le cachet. Donc j'étais artisan le cachet ne nous fera même pas. Le cachet nous fera ou nous fera parce que on ne nous fera même pas un dossier, même pas un dossier, même pas l'agrément du cachet. Parce que c'est qu'il a استعرفت ذا مشطور. Alors ناسنا يا يتما هي وين نروح؟ صحيت الشغل هي وين خمس فاصون جينيرال باش يهدر يوم كاين سي جانترفيان ثورة. سي با لا كيستيون لاميريا كاين هو كاين جانترفيان اون جينيرال. أو كي يخدموا نو يعزون وحسن يسون با دازاسكا وحسن وسقرغارة ما تعزون وي يسون دازاسكا وهدرنا au nom des autres. Mais qui n'est pas en justice à faire il ne faut pas utiliser le nom, le cachet de Azouhel, vous n'êtes pas au Hayouni Azouhel. Subhanallah al-Azim. Tu vois, plus qu'à Vandouara, chez Gouet Nagel Chardon, le cachet c'est pour ça, je défie. إمغار ما بيتدرب لنا نروح نتقابل النهار لا ولاية سي كوم سا تبرون شوي ما تجي غادي نهضر انت كاشتي باسكو شاف دارا يبدا يتسنى نون سي با كوم سا كون فاري عارف لو بروبليم اسمح لي جو ديمون سي شابو اصلا ما ناقص بشي بوابي وكان دينا في الكوميتي دو فيلاج وغتصرا مو تغلط مارع اما الكوميتي دو فيلاج يغلي شي عند اللي شافت فامي وتروحوا ثرارة على لاسومبلي اشوغا ويهضر داك واضروح الزرع في ذات الله داكي لكن ولا غتصل غاشد محارب باسكو ناس شافت فامي تروح حارب يا ريحو هذا حظرة في ذات لو كان غاد العيفان سعان الحاق الشغل تروحون على سي لوكازيون جامي هذا ملي نذاكي اكو لاسومبلي اكو الميراكي قارن مسيو بوادي خماكا هاد روحنا لا نهضرون هنا كدينا هنا ديك سنايا نغايا ماشي كدير الا كنقول لك زيك ما دني ضيع زوغني زوغن عندنا واحد ني زوغن قارنا غير سي الكراند بوتي دو لا كابيلي ثورا قليل نقول سيدي لا قتصر مكة أخذت له ناس كان يبغى نهضر في الكشف تاع درنا زباطة بغا نهضر في الكشف تاع درنا زباطة ديك لا بريزيدون دي كوميتي ديال رجل زباطة غادي ديال 11 الكاشي إلا يتي غادي ديال 11 الكاشي إلا يتي كونفيسكي كاين العيبات درنا بعضها يلو فالسيفيي ولحوا السيستم درنا بعضو تاع هادي ماشي شغل هادي يعاود pour récupérer le cachet ou bien يتفكين et j'ai déposé plainte au procureur la plainte est celle du procureur السلام عليكم La parole à M. Chaboul. Bon, moi je me permets de dire en tant que citoyen de village Hendo, c'est bien Hendo. Hendo, le cachet utilisé, vous pouvez le constater, c'est un cachet de 94. Il est squatté par quelques individus, ils ont la panique.
وانا يهندو ديوث اما تينو فلا اما تينو بدا الحمد لله لان داكي سوان لان يكسر ديوث تدا في قلال حاضر ضيف بسم الله الرحمن الرحيم. مزواروث مثل أصلا مثل أنا كيضر أنا الشكير مثل كاين يشترفها كاين يشترفها نكون يشرفها بهلول ونادي مرا باش نهود يا الزهود نكوني خاطينا غاهودو نكوني نفوتينا في وادي نبغى يا الزهود ما إلا وين دينا باللي شرفات هذم لما ناخذ من الله مرجو 40 الله ما فيها يسكتوا فهم خيرنا 40 مدن الشرفات بس زميلة بطول لاني شرفة غير يتمثل يتمثل يا الزهود يوث طرفوت ذي الودان ذا يتمثل ذي الجيران ماشي ذي يوث دريني نكوني وخدمنا للفترة غير دايق يا الزهود نكوني يا الزهود ذا يتمثل شرفة غاثبوها الله هندو لي بور لكن مالا لا كومي ذا يتمثل افوس الكفوس لا بوليس هذا تلقى من عيناني لا بوليس دار شنو غنبوز كان يعزوه انتيزي وزو ذيس دايريين اكون يهضر من يتمثل اذا قال ميا قال ذات ماكر الوقت راه يضرون يعزوه كلو اذا قال الوقت الا ما في اينا غير 4 مدنينا انا غير كمل الصباح تمدين اكون يهضر سيدي ربي السلام عليكم السلام عليكم يعني اين بغاكم دينا اي ثلاث ما كنا نتي والله يرحم والديهم ما كاينش الشيخ يون هو كان راه ديني في ذاك خدمه ديني في السون يغلقنا خامنا وإذا كنا ما يتمثل راه هضرن باللي الريبريزون تاع زازكا لا بوبيلاسيون تاع زازكا لا بروف اقلاق كذا كاين مع الزوج ريبريزونت بيرسون ريبريزونت اما سي qui demande la négligence de l'État لكن أدخل من شغالة السر سيتو. السلام عليكم. السلام عليكم. كاينين هذا ريشاكي يخدم الكاشياكي وهذه تعليم ما تداك نطفال وانا جامي نعلم العمير الجهال وفي السنات كل عام غير بيناتنا غنكسيف نديم غير انت داك اسنسفني عدان لنا استراتي دو لا كورديناسيون نكوني ولاش لا كورديناسيون بارتي بوليتيك لكن خدمة التدريب خلاص دقيقة هاد الشوار. السلام عليكم الله تسلمك يا رسول الله يتمثل هو فيلم تبع كوني غيتمثل هندو 99% هذيك ربي شي كان شي ياكي شي يسمر هندو الى عمر الجمال يدوني ديال الجمال يتمثل اديني نقلا غنخدمت لاكسيون غير لاكسيون خدم لي زاكسيون يا 4 سنه 5 سنه كوميتينيا يكونوا على مالك انت كيف تبغى دير دويش ايه اش بابا هذا خطر هذا مافيا يا بني اعترض شي سنه تدرت لهدو يكونوا على مالك ما نظلمش صافي لا مشينا كان رسول الله يتمثل كدينا كاسيني والدي مشطوحات غندار الظلم كان يعني تروح الى بوليسمون الكل اميكيو الى امام دوم دولاك لي جيلو يموت بلا كوميسيون دونكات توفا ويكرنا لا سمانه سندي مكرر ايمي مكرر شوفين تخلص سمانه سابوشان كانت مواياكين وكشمنا راه ضميري اما انا توا خلصوا الظل كان يعني دوله كي تروح فوالا لا بوليسمون جوسكو بو سي سنه ثالث مثلا نخدم شروط ثلاث نخدم لا ستالي شهداء
تدرت شروط السوق كامل الجزائر كامل شهاده غني مناش باش الظلم ميم انا في جورناليست لا بريس بايو كنت نروح لردينا هذا شوف باش انا تصرمي مثلا روح الخساره دي شي دين الخساره 4 جنيه ما مصطفى لا مقطع كان ما كاونت فما كان يوث الحاجه الثلاثه تاع الزوج الو رايت مثلا الثلاثه تاع الزوج اللي كومبوزي 5 درهم بوريطه كلا ساعه 5 درهم ثلاثه تاع الزوج لا لا تحنت اثا مرزقان اث سادير اث محمد يوسف اث علي يوسف اثا مرزقان يلا مر جامي تنشاورون نغيتي كي دون لا كومبيلا كيني والو دونك ولاش وين يزمرنا يهضر او نون تاع مرزقان حنا غير مغارنا تاع مرزقان وين اون ديغاج توت ريسبونسابيليتي الوغ باش تهضر تدار تاع الزهود نكديني اي نزرع كان كيني هاد شهده غاد اذرومي وين كيني خاطي اوريتيكي ني دو بري ني دو لوا هذا زين اما زاد حقا اقشي شي قلنا السلام عليكم فلاشر كيني تلقيش انا ياسيني مسلاير نساء اون اسوسياسيون ديز اكتيفيتي تلقيش خذ من يناير هاردون ليزيلو بغانا سمين احركيا نكني ويكي عليك وعلى لا رجعتهم تنبوش لوراي من بس عندك ورجع في الدينين فاس لو شاد نجاوب الا قضى المثين قيشت زعما اسمي ويكي في الترانسكسيون وذاكم ماذا نكني نرفض السلاح ديروا بزاف بالضربات خلاص je lance un appel et les commerçants à Zouhan. Parce que la Bougania, ils ne sont pas convaincus sur la guerre. Ils sont menacés, ils reviennent au Msakif. Et les commerçants, c'est l'Union. Mais si on est dit, on a resté à dire القف. أول ورد مضر مصطفى الله. اصلا راه جوست قلت المهم كلوتورين عاود تصربي عاود تصربي 3 برد. ناري اللي البلد هي حشاش في الصلاح نون ارض ها ماذا encore un autre fois وني نعطيك الصحة فريمون جو vous remercie infiniment Hamid Wissam la conférence à guerre ان شاء الله بربي غاتدي سويسون ويعطيك الصحة كيف شوفوا نديرو اوتوك لي فيلاج انترفيني تاكل ذاك هناك لان كاين من هذا كاع ونقارنوا كل يوم وانا اللي ماشي شولاكي كاين ماشي نهندو كاين ماشي عزوون ماشي نتزاير ودير الحاجه وكنت هذا ذاك اللي مونبرتكم اللي كوميتي كاين لنا كثيرا اي مثلا مورا شغل الا قد خمن باكراش الا قد مليل الكور ديال الباكرا اللي كوميتي كاين كونتر شغلاكي الا كان زرت الكوميتي شرفع الكوميتي تلقيش الكوميتي نهندو الكوميتي كل فيلاج هاكي الا قوموا 3 4 لي بروجي تو باكراش الا قد مليلان فما شوفوا 50 بيتيسيون كل فيلاج دي 50 بيتيسيون شكل اللي لان غابيشي كونتر لانارشيا كاينه فما انا مفهم انا 50 شهر 50 انا في الشيء فين مارش انا لازم مثلا نقدروا اماكن ما دامش القوه انا 50 مارش لا طيران غادي نوصل الخدمه انا كان منين واش ودي نوضيا ايوا كنا تحشم بليك عزوك انا كاين فيشي زيتا فيشي تلي فوايو اشوغا اش ميت في اليونيفرسيتي راه عزوك كان سرطانتا انا واش كان كاع عزوك اش كاين في الولايه اصفونا اش كاع اي زعما ديال كتحشم شغل كاينه انا كذا شغل عليه فمن غطا انا كتحشم شغل كاين
امريكاني تزولي ولا تشوف مع ذاك لا شو مع ذاك كنت الله شي كنت اللي فويت ما ولا اعطيك صحه ابو شي ما امير شاف وقرا ذاك انا المذيع ذكر المذيع لا اله الا الله محمد رسول الله انا فرق بلا زاويت قال مثلا زاويت شرفان شاني رشيد هندو شاني رشيد غير بوجان تشرشاتي شاتر شاكو ريلاسيون شاكو يولي يبقى رايت مثلا ابنا شاكينا كي لعيبه زيد مثلا بخام يولا كي ولا كرا اشوغو الحق يونكلان الى الحق الى الفاطول الى لو بيان الى لو مال الى الذي رميان فرق لو مال لو بيان اعطيكم الصحه ورحمه والديكم رحمتكم يعطيكم الصحة يا شيخو Merci.